اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا قيامنا، اللهم تقبل منا ركوعنا، اللهم تقبل منا سجودنا، اللهم تقبلنا في شهرنا هذا أجمعين، واجعلنا من عبادك الفائزين، واغفر لنا لا إله إلا أنت ربنا ومولانا، لا رب لنا غيرك ولا إله لنا سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.